زواج الأقارب، يعني بسلبيات بإيجابيات، تأيدين هذا الموضوع أو لا؟ لا، هو باعي، هي كلها القسمة والنصيب اللي تحكم، وزواج الأقارب أكو يكون متكافئ ويكون ناجح وهذه، وأكو لا، والغريب نفس الحالة. يعني هي يبقى القسمة والنصيب والحظ اللي يلعب الدور بغض النظر عن الأقارب أو الغريب. يعني مو إلا أقارب، لا مو شرط. زوجك قريب لو غريب؟ لا، غريب. غريب. إيه. حلو. إيه. قبل أمهاتنا بصورة عامة يعني إنه كان يعني زواج الأقارب كان كلش هواية، هسه تقريبا بدأ يقل، مو؟ ابن الخال ياخذ بنت خاله، هذا الموضوع كان دارج كلش. اني وكانت حتى يعني يمكن الحياة حلوة ومستقرة وناجحة، وحتى نسب الطلاق كلش قليلة. الزمن الجميل خلاص راح وقته. اللي أسألك إنه بغض النظر عن نجاح زواج الأقارب.